السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. موضوعنا النهاردة هيكون على Select by Attribute، وهو بكل بساطة إن أنا أحدد حاجة في الماب عندي من خلال البحث عنها في الجدول. طيب أوصل إزاي للSelect by Attribute دوت؟ هاجي من قائمة ماب لجروب السلكشن، هلاقي عندي هنا حاجة اسمها Select by Attribute، بضغط عليها هيفتح لي البانل بتاعة السلكت. الطريقة التانية ممكن اجي على الطبقة اللي انا هبحث في الجدول بتاعها وافتح الجدول، هلاقي هنا عندي Select by Attribute، بفتحها بالشكل ده. لو جينا في المكان دوت هلاقي عندي الطبقة اللي انا هعمل Select على الجدول بتاعها، ولو نزلت من هنا السهم ده هلاقي عندي إمكانية إن أنا أختار ما بين الطبقتين اللي موجودين عندي في البرنامج. أنا هنا هعمل Select على طبقة السيتيز، الجزء دوت اللي هنكتب فيه المعادلة بتاعت السلكت بتاعتنا. وخلونا في الدرس دوت ناخد السلكت على النصوص، والدرس اللي جاي ناخد السلكت على الأرقام. أول حاجة هنا بيقول لي وير، هتعمل سلكت على أنهي فيلد بالظبط. هلاقي إن الجدول هنا عندي متقسم لفيلدات، هلاقي عندي فيلد اسمه اوبجكت، فيلد اسمه نيم، فيلد اسمه population، وهكذا. أنا هنا هعمل سلكت على فيلد النيم. الجزء دوت هيبقى فيه المعادلة اللي هتحقق لي الشرط بتاعي، والجزء دوت هكتب فيه الشرط اللي أنا هبحث عنه. طيب هنا هقول له إن فيلد النيم هقول له is equal to، معناه بيساوي، وهبحث على مدينة اسمها كايرو. هقول له apply، عمل السيرش اهو طلع لي نتيجة واحدة من 593. نقول له اوكي ونروح نشوف السلكت اللي هو حدده لي، هلاقيه كايرو. ولو بصينا على الخريطة هلاقيه عمل لي سلكت اهو على مدينة كايرو. طيب نشيل السلكت بتاعنا من هنا ونرجع تاني للسلكت باي اتريبيوت. لو جينا للمعادلة اللي بعدها is not equal to، معناها لا يساوي، يعني فيلد النيم ما بيساويش القيمة اللي أنا حاططها ديت. ولو قلت له أبلاي، هنا هلاقيه حدد لي 592 من 593 حاجة. فهو هنا عمل إيه؟ حدد لي مدن العالم كلها باستثناء كايرو اللي أنا استثنيتها في الشرط بتاعي. نشيل السلكت ونرجع تاني للسلكت باي اتريبيوت. طيب لو المدينة اللي أنا عايز أبحث عنها ديت أنا مش فاكر اسمها، بس فاكر هي بتبتدي بحروف إيه. وعلى سبيل المثال هنبحث على حرف السي A، وأقول له أبلاي، هلاقي هنا طلع لي 12 نتيجة. ال 12 نتيجة دولت كلهم عبارة عن مدن بتبتدي بحرف السي A. لو بصينا هنا على الخريطة هلاقيه محددهم لي اهو زي ما احنا شايفين. نشيل السلكت بتاعي ونرجع تاني للسلكت باي اتريبيوت. بعد كده هلاقي عندي does not begin with، دي بقى هتبقى عكسها زي not equal to كده، وهقول له apply، هلاقي هنا حدد لي كل مدن العالم باستثناء ال 12 مدينة اللي بيبتدوا بحرف السي A، اللي هم 581 من 593. نرجع تاني، عندي بعد كده ends with. طيب لو الكلمة اللي أنا عايز أبحث عنها ديت مش فاكر حروفها، بس فاكر آخر حرفين أو آخر حرف منها على سبيل المثال، فتعالوا كده نكتب حرف ال R O ونقول له apply. هنا طلع لي 3 نتائج، دول عبارة عن 3 مدن بينتهوا بحرف ال RO زي ما احنا شايفين كده. ولو بصينا على الخريطة هلاقيهم متحددين عندهم، ادي 1 ادي 2 ادي 3. نشيل السلكت ونرجع تاني للسلكت باي اتريبيوت. بعد كده هلاقي عندي does not end with، يعني ما بينتهيش بيه. ونجرب،
قول له اوكي. هنا هلاقيه طلع لي 590 مدينة، فهو حدد 590 مدينة في العالم ما عدا ال3 مدن اللي بينتهوا بحرف الار او. بعد كده هلاقي عندي هنا included the value و does not include the value، هناخدهم مع الأرقام. contain the text، يعني لو أنا مش عارف الكلمة بتبتدي بإيه ولا بتنتهي بحرف إيه، بس عارف إن في مقطع في الكلمة معين. على سبيل المثال هنبحث على مقطع IR، أقول له apply. هاجي هنا هلاقي حدد لي 17 نتيجة. ال17 دول هم 17 مدينة كلهم فيهم حرف الاي ار. لو نلاحظ كده مع بعض في الجدول هنلاقي كلهم فيهم حرف الاي ار. طيب لو جينا هنا قلت له does not contain the text، يعني ما بتحتويش على المقطع اللي هو الاي ار، اقول له apply. هلاقي عندي حدد لي كله ما عدا ال17 اللي كان محددهم لي من شوية. بعد كده هلاقي عندي حاجة اسمها is null. is null يعني الحاجات اللي ملهاش داتا في الجدول. يعني لو في حاجة مرسومة ومش داخل لها داتا في الجدول، يعني الصف فاضي، هيطلعها لي. اقول له apply، هلاقي عندي 0، مفيش حاجة في الجدول ملهاش داتا. اللي بعديها is not null، عكسها بقى. اقول له apply، طلع لي 594 من 594. ليه؟ لأن الداتا كلها موجودة في الجدول، مفيش صف فاضي. بس وبكده نكون خلصنا السلكتابل اتريبيوت اللي اقدر اعمله على النصوص. فاضل بس حاجة أخيرة هنقول لكم عليها. لو أنا هنا عندي قلت له النيم is equal to كايرو، هقول له apply، هيطلع لي كايرو. طيب في حاجة هنا عندي في الجدول اسمها switch selection، دي لو ضغطت عليها هيعمل switch، يعني هيعكس لي النتيجة. يعني أنا كنت ببحث على مدينة كايرو واستثني الباقي، هنا هو عكس لي، طلع لي الباقي كله ما عدا كايرو اللي أنا بحثت عنها. فالسويتش سيلكشن ديت بتعكس معايا النتيجة بتاعت المعادلة اللي أنا كتبتها. بس كده، أشوفكم الدرس اللي جاي.